السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا إن شاء الله غادي نشوفوا الفاريونت نيميرو 4 بالنسبة للديماراج دي موتور. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله ندوزو نشوفوا الكرونوغرام تاعنا اللي كيمثل لنا واحد كيت شارج. دونك أي كيت شارج ممكن ريبريزونتيه باغ ان كرونوغرام. دونك الكرونوغرام كيسهل لنا الفهم ديال كيت شارج نتاعنا، لا رياليزاسيون دو شيما دو كوموند دو بويسونس اي دو سينياليزاسيون. دونك نشوفوا الفاريونت نتاعنا كونتيان 3 موتور M1 M2 et M3. دونك لي ديماراج ديال لي 3 موتور كيفاش داير؟ دونك لو مود دو ديماراج عندنا M1 ديماراج عنده ايطوال تريونغل، عنده دو سونس دو روتاسيون. بالنسبه ل M2 عنده ديماراج ديريكت، بالنسبه ل M3 عنده ديماراج ديريكت حتى هو. دونك ندوزو نشوفوا واحد القراءه خفيفه على الكرونوغرام تاعنا. دونك عندنا لوغسكون ابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش، دونك الديماراج ديال M1 دون لو سونس 1. تري بيان. و en même temps كتوصلنا واحد لا temporisation T2. après هذيك لا temporisation عطينا ديماراج ديال M2، دونك لو موتور M2. دونك لي دو موتور غادي يبقاو ليا خدامين ليا. دونك فاش كيتقاس ليا الفان دو كورس اف سي 1، دونك غادي يعطيني لاري ديالاش ديال لي دو موتور، و en même temps غيعطيني الديماراج ديال لو موتور M3. دونك كما كنشوفوا الاف سي 1 عطاني لاري ديال M1، عطاني لاري ديال M2 والديماراج ديالاش ديال M3. دونك الام 3 غادي يبقى خدام ليا جيسكا الفان دو كورس اف سي 2. دونك الاف سي 2 فان دو كورس 2 فاش غادي تاكسيونا غادي يعطيني لاري ديالاش ديال ام 3، و اون ميم طون غادي يديماري ليا لو موتور ام 1 دو لو سونس 2، غادي يعطيني في لو سونس 2. دونك كما كنشوفوا هذا لو سونس نيميرو 1، هذا لو سونس نيميرو 2 ديالاش ديال لو موتور ام 1. غادي يبقى خدام ليا لو موتور ام 1 دو لو سونس 2 jusqu'à l'appui sur le bouton poussoir arrêt. ومن بعد فاش كنبلك على البوطون بوسوار اري كتلونسا لي واحد لا طومبوريزاسيون. ابري هذيك لا طومبوريزاسيون كتعطيني لاغي ديال من ديال لو موتور ام 1 دو لو سونس 2. دونك هذا هو الكرونوغرام نتاعنا. غادي ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا شيما دو كوموند دو بويسونس اي دو سينياليزاسيون. بالنسبه لهذا ليكزيرسيس هذا كنفضل باش نبدا بشيما دو بويسونس. دونك هي اللي تعطيني واحد ليدي على شيما دو كوموند. دونك كما كنشوف بان عندي 3 موتور. لو مود دو ديماراج بالنسبه لو موتور ام 1 عندي فيه واحد الاشكاليه اللي عنده ديماراج ايطوال تريونغل بليس عنده دو سونس دو روتاسيون. دونك غادي نحاول نرسم شيما دو بويسونس بالنسبه لو موتور ام 1 هو اللي غادي يعطيني واحد ليدي باش نرسم لا رياليزاسيون شيما دو كوموند. دونك نبدا على بركه الله. عندي 3 لين و بيان تريفازي نتاعي لا سورس دو طونسيون. دونك غادي نرسم لي تريفازي نتاعي. غادي نرسم واحد سيكسيونور. دونك ممكن نديرلو سيكسيونور بورت فيزيبل. تري بيان. غادي نحاول. دونك غادي ندير دو كونتاكتور. دونك هذا لو كونتاكت نيميرو غادي نسميه ال 1. تري بيان. دونك هذا الكا 1 وهذا غادي نسميوه بالنسبه لو سونس نيميرو 2. تري بيان. دونك غادي نعطيهم واحد السميه. دونك هادو لي فاز نتاعي ال 1، هذا لا فاز ال 2 وهذا لا فاز ال 3. تري بيان. دونك هذا بالنسبه سيكسيونور نسميه انا كي 1. بالنسبه لو سونس نيميرو 1 غادي نعطيه كا ام، غادي نعطيه 1 1. بالنسبه لو سونس نيميرو 2 غادي نعطيه الكا ام 1 2. تري بيان. دونك احنا ديجا بان عارفين بان لو سونس دو روتاسيون بور ان موتور اسينكرون تريفازي. دونك باش نشوفوا لو سونس il suffit de changer دو فاز. دونك غادي نخليو لا فاز نيميرو 1 هي نفسها. دونك غادي نعطيها ديريكتومون. غادي نحاول نغاردي لا فاز نيميرو 1 غادي تمشي ليا ديريكتومون مع ال 1. بالنسبه لي 2 غادي نعطيوها ل 3 و 3 غادي نعطيوها ل 2. تري بيان. دونك انا الكوبلاج نتاعي درتو من التحت ما درتوش من الفوق. دونك غادي نحاول نبين لي بوين دو كونيكسيون نتاعي. دونك هذا بالنسبه لا فاز 1، هذا ولا ليا ل 3 وهذا ولا ليا ل 2. دونك هنا شونجيت لو سونس دو روتاسيون. دونك كا ام 11 عنده سونس نيميرو 1 والكا ام 12 عنده سونس نيميرو 2. تري بيان. دونك عندي غادي يكون عندي واحد الفيروياج الكتريك ما بيناتهم.
دونك ضروري خاصني يكون عندي واحد الفيروياج الكتريك. دونك غادي نبينو بواحد اون اوتر كولور اللي ضروري هاد الفيروياج هذا. دونك يكون واحد تريونغل كنرمزولو. دونك كاين فيروياج الكتريك وكاين فيروياج ميكانيك. دونك الكتريك غادي نديرو ان شاء الله باذن الله في الشيما دو كوموند نتاعنا. تري بيان. دونك من بعد ما قدينا لو سونس دو روتاسيون بالنسبه لو سونس نيميرو 1 و لو سونس نيميرو 2 ندوزو نشوفو لا بروتيكسيون. دونك على بركه الله ندوزو نشوفو لا بروتيكسيون تاعنا. دونك عندنا فيزيبل رولي تيرميك. دونك لو رولي تيرميك نتاعنا غادي نرسموه pour la protection thermique. très bien. نرسمو كما كنشوفو الموتور نتاعنا، البوبيناج نتاعنا ديال ستاتور. دونك غادي نخليهم بهذا الشكل هذا. دونك هذا فيزيبل. دونك غنسميه الاف 1 ou bien رولي تيرميك. très bien. دونك بقى ليا لي كونتاكت ديال من ديال الايطوال تريونغل. دونك بالنسبه لليطوال دونك هو هذا الشيما نتاعهم. غادي نحاول نرسم واحد اللي غادي يدير ليا كوبلاج ايطوال. دونك هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 1. بالنسبه هذا لا فاز نيميرو 2 و لو ديرني غادي يعطيني لا فاز نيميرو 3. تري بيان. دونك هذا غادي نسميوه الكا ا 1. تري بيان. دونك هذا غادي يعطيني ليطوال. ندوزو نشوفو تريونغل. دونك التريونغل نتاعنا غادي نرسموه. عندي كونتاكتور هو هذا. دونك غادي يجيني لا فاز نيميرو 1 لا فاز نيميرو 2 اي لا فاز نيميرو 3. دونك بالنسبه لل1 غادي يمشي ليا ل1. دونك غادي يمشي ليا ل1. بالنسبه لل2 غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 2 وبالنسبه لل3 غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 3. تري بيان. دونك هذا غادي نسميوه الكا ا 2. تري بيان. دونك جو ريبيت بالنسبه شيما دو بويسونس بالنسبه للموتور ام 1 عندنا لاليمونطاسيون، عندنا تريفازي، عندنا سيكسيونور، عندنا الكا ام 11. دونك هذا غادي يعطيني لو سونس نيميرو 1. بالنسبه للكا ام 12 غادي يعطيني لو سونس نيميرو 2. كنشوف بان شونجيت دو لين، شونجيت لا فاز نيميرو 2 مع لا فاز نيميرو 3. بالنسبه للكا ام 12 عطاني لو سونس نيميرو 2. بالنسبه لليطوال او تريونغل دونك اول حاجه عطيت الفيزيبل رولي تيرميك. ابري دوزت عندي شفت بان عندي ليطوال. دونك هذا هو لو كونتاكت ديال ليطوال عطيته الكا ا 1. بالنسبه للتريونغل عطيته الكا ا 2. دونك ضروري خاصني واحد كما كنقولوا واحد فيروياج حتى هو الكتريك اونتر لو كونتاكتور ديال ليطوال مع الكونتاكتور ديال تريونغل. دونك هذا شيما دو بويسونس بالنسبه للموتور ام 1. بالنسبه للموتور ام 2 والام 3 دونك عندنا ديماغاج ديريكت، ما عندناش فيهم الاشكاليه. دونك ممكن يكون عندي غير كونتاكتور مع الرولي تيرميك ديال شاك موتور. دونك كما كنشوفوا عندنا رولي تيرميك مع الموتور ديالو. تري بيان. دونك هذا بالنسبه للموتور. بالنسبه للموتور ام 2 ولا ام 3 دونك غادي نستعملوا الكا ام 2 بالنسبه للموتور ام 2 والكا ام 3 بالنسبه للموتور ام 3. دونك ما عندناش مشكل بالنسبه للشيما دو بويسونس بالنسبه للموتور ام 2 والام 3. من بعد ما حطينا قلنا الكا ام 11 والكا ام 12 بالنسبه لي دو سونس، والكا ا 1 والكا ا 2 بالنسبه ليطوال والتريونغل، والكا ام 2 والكا ام 3 بالنسبه لي دو موتور ام 2 والام 3. دونك شيما دو بويسونس نتاعنا هي ال 1 ال 2 ال 3 بالنسبه لي 3 فاز نتاعنا. عندنا ان سيكسيونور، عندنا الكا ام 11 والكا ام 12
بالنسبه لي دو سونس دو روتاسيون بالنسبه للموتور M1 KM11 للسونس 1 KM2 للسونس 2. دونك كما كنشوفوا شونجينا دو فاز دونك دو فاز دونك شونجينا L2 مع L3 كما كنشوفوا في هاد لابارتي هادي. ابخي عندنا رولي تيرميك دونك هو لو فيزيبل اف 1. عندنا ديماراج ديالاش كنبداو بليطوال اللي هو KA1 وعندنا ديماراج التريونغل وكيدوز ليا التريونغل باغ لو كونتاكتور KA2. دونك عندنا لو موتور M2 عندنا لو موتور M3 عندهم ديماراج ديريكت. دونك عندنا لا بروتيكسيون رولي تيرميك F2 و F3 وعندنا لي كونتاكتور ديال لي لين ديالهم اللي هو KM2 و KM3. دونك ندوزو نشوفو لا رياليزاسيون الشيما تاعنا ابارتيغ من هاد لي كونتاكتور اللي عندنا في شيما دو كوموند. دونك غادي نتبازاو على هاد التسميات اللي عندنا في شيما دو بويسونس نتاعنا. على بركه الله غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله نشوفو لا رياليزاسيون شيما دو كوموند نتاعنا. دونك اول حاجه كنبداو بها هي لاليمونطاسيون. دونك غادي نبداو لي لين ديال لاليمونطاسيون. دونك هادي لا لين ديال الفاز نتاعنا. ابري غادي نشوفو لا لين ديالاش ديال النوتر. تري بيان. من بعد غادي ندوزو نشوفو لا بروتيكسيون. دونك عندنا 3 موتور M1 M2 M3. دونك خصنا ضروري يكون عندنا 3 رولي تيرميك وغادي ناخدو لي كونتاكت فيرمي ديال شاك رولي تيرميك. تري بيان. دونك غادي نرسمو 3 كونتاكت فيرمي ديال رولي تيرميك. غادي نزيدو معاهم واحد البوطون بوسوار ديال لاغي ديرجونس. تري بيان. هذا اللي قلنا بوطون بوسوار ديال ليرجونس. تري بيان. دونك غادي نعطيهم التسميات نتاعهم. دونك هذا هو الاف 1 عندنا الاف 2 وعندنا الاف 3. دونك هادو قلنا لي 3 كونتاكت ديال لو رولي تيرميك. ابري عندنا واحد لاغي ديرجونس. تري بيان. دونك من بعد ما خرجنا بلاغي ديرجونس غادي نديرو واحد لا لين اللي غادي نعطيو فيها لاليمونطاسيون لياس الشيما نتاعنا كامله. تري بيان. ابري غادي نديرو نشوفو الكرونوغرام تاعنا شنو تيقول. تيقول لك لوغسكون ابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش عندنا الديماراج ديال M1 و او ميم طون عندنا واحد طومبوريزاسيون غادي تعطينا الديماراج ديالاش لو موتور M2. تري بيان. دونك غادي نديرو الكونتاكت نديرو واحد لو كونتاكتور. دونك هذا غادي نسميوه KM11. كنا ديجا هضرنا على KM11 دونك هو اللي عطينا لو سونس نيميرو 1. دونك هذا غادي نسميه 11 KM11. غادي ندير فيه واحد اون طومبوريزاسيون. دونك غادي ديماري وغادي يعطيني لا طومبوريزاسيون. دونك غادي نرسمو البوطون بوسوار نتاعنا اللي غادي يعطينا ديبار سيكل. تري بيان. غادي ندير معاه اون باراليل واحد لو كونتاكت ديال KM11. تري بيان. دونك عندنا هذا لو بوطون بوسوار مارش. تري بيان. دونك لوغسكون ابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش الديماراج ديال KM11 اللي غادي يعطيني لو سونس نيميرو 1 بالنسبه لو موتور M1 وغادي لونسي لي ان طومبوريزاسيون. دونك هذيك لا طومبوريزاسيون هي اللي غادي تعطيني الديماراج ديال لو موتور M2. كنشوف بان لاري ديال لي دو موتور او ميم طون. دونك ممكن نجمعهم في مانتيان وحده. دونك كيعطيوني دونك هذا KM2. تري بيان. دونك غادي ندير واحد لو كونتاكت طومبوريزين هو اللي غادي يعطيني الديماراج ديال KM2 اللي غادي يكون طومبوريزي وتابع ليا KM11. دونك جو ريبيت. دونك لوغسكو نابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش الديماراج ديال لو موتور M1 فاش في لو سونس نيميرو 1. دونك كنا ديجا هضرنا على KM11 هو اللي غادي يعطيني لو سونس نيميرو 1. دونك غادي لونسي ليا اون طومبوريزاسيون. هذيك الطومبوريزاسيون هي اللي غادي تعطيني الديماراج ديال KM2. دونك عطيناهم ميم مانتيان علاش حيت عندهم لاري اون ميم طون. دونك لاري اون ميم طون. دونك لو موتور M1 عنده ديماراج ايطوال تريونغل. تري بيان. دونك غادي نرسم واحد لو بلوك ديال ديماراج ايطوال تريونغل فوقاش ما احتاجيتو كنعيط له. دونك ليطوال تريونغل غادي نحتاجوه في لو سونس نيميرو 1 وغادي نحتاجوه في لو سونس نيميرو 2. دونك من الاحسن نرسموه بوحدو.
دونك هاد البلوك هذا كنحتاج فيه 3 كونتاكتور. دونك عندي 3 كونتاكتور، دونك غادي نعطيهم واحد التسميه. دونك التسميه الاولى غادي نعطيها الكا 1. دونك هادو هما اللي رسمتهم في الشيما دو كوموند نتاعي. دونك ضروري خصني نحترم كما كنقول التسميات. هذا الكا 1 وهذا كنت عطيته الكا 2. تري بيان. دونك هذا عطيته الكا 3. دونك الكا 3 غادي يكون عندي تومبوريزي. دونك في الميليو كيكون كنديروه تومبوريزي. تري بيان. دونك عندنا او ترافاي او بيان اون ديل. دونك عندنا الكا 1، عندنا الكا 2 وعندنا الكا 3. دونك الكا 1 غادي نحتاجو لاياش ليطوال. دونك غادي نحتاجو باش ندير الديماراج نتاعي ليطوال. اي الكا 2 غادي نحتاجو باش غادي ندير تريونغل نتاعنا. تري بيان. دونك دابا هنا كنحدد ضروري خاصني ندير ان فيروياج ما بيناتهم. دونك كندير واحد لو كونتاكت اللي غادي يكون فيرمي من فوق كل كونتاكتور. دونك هذا غادي نسميوه بالتسميه ديال هذا اللي هو كا 2 وهذا غادي نسميوه الكا 1. تري بيان. دونك كيكون عندي واحد ان فيروياج الكتريك ما بيناتهم، كيكون عندي واحد تريونغل. دونك هذا غادي نديرو واحد تريونغل، سافو دير بان عندي واحد الفيروياج الكتريك ما بين هاد الجوج لي بوبين. تري بيان. دونك ندوزو نشوفو الفونكسيونمون ديال هاد البلوك هذا ديال ليطوال تريونغل. دونك اول حاجه خاصني نعطي لاليمونطاسيون ديريكتومون لمن لهاد الكونتاكت اللي يكون عندي في الوسط. دونك في الميليو خاصو اليمونطاسيون ديريكت. ابخي هاد ليطوال دونك كنديماريو بليطوال هو الاول. دونك غادي ندير له كونتاكت فيرمي. غادي ندير له كونتاكت فيرمي ديال من ديال هاد لا بوبين اللي فيها طومبوريزي. دونك هذا خاصني ليه ايطوال. دونك هذا خاصني ليه كونتاكت فيرمي. لوطخ اللي عندنا فيه تريونغل ابخي اون طومبوريزاسيون هو اللي غادي يعطيني تريونغل. تري بيان. دونك ندوزو للتسميات نتاعنا. دونك هذا عندنا طومبوريزي ولكن غادي يكون فيرمي، وهذا غادي يكون اوفر ولكن حتى هو طومبوريزي، وغادي نسميهم بنفس التسميه ديال من ديال كا 3. تري بيان. دونك هذا غادي نسميوه التسميه ديال من ديال كا 3. بقى ليا شكون اللي غادي يديكلونشي ليا هاد البلوك هذا. دونك لو سونس نيميرو 1 شنو كان عندي الكا ام 11. دونك غادي ناخذ كونتاكت اوفر ديال من ديال الكا ام 11 هو اللي غادي يعطيني الديماراج نتاعي ديالاش. دونك هذا غادي نسميه الكا ام 11. دونك هذا لو سونس نيميرو 1. دونك اون فوا يديكلونشا لو سونس نيميرو 1 اللي هو كا ام 11 شنو غادي يدير ليا؟ غادي يلونسي ليا معاه البلوك ديالاش ديال ليطوال تريونغل. دونك غادي تست هاد البلوك هذا غادي تاكسيتا لا بوبين كا 3. كا 3 عندها دو كونتاكت طومبوريزي، واحد فيرمي اللي غادي ديماري بليطوال ابخي اون طومبوريزاسيون غادي يفيرما هذا ويتحل هذا وغادي يلونسي ليا تريونغل. دونك هاد البلوك هذا مهم بزاف، حاولوا تقبطوه ما امكن حيت غادي نحتاجوه. دونك خصوصا في لي دو سونس. دونك من بعد غادي ندوزو نكملوا الكرونوغرام تاعنا. فاش كنوصلوا لو فان دو كورس الاف سي 1 دونك كندير لاري ديال لي دو موتور. دونك غادي يكون عندي واحد فان دو كورس لي دوبل ايطاج. الفان دو كورس هذا عندنا فاش كيوصل ليا هاد لو كونتاكت هذا. دونك حنا خدامين باش بالمانتيان ديالاش ديال الكا ام 11. دونك هاد الكا ام 11 هو اللي غادي ندير له من فوق منه لو كونتاكت فيرمي ديال هاد الفان دو كورس اللي غادي يحيد ليا ليكسيتاسيون ديال هاد لابوبين هادي. دونك لوطخ اللي غادي يكون اوفر. دونك لوطخ غادي يكون عندنا اوفر. دونك قلنا فان دو كورس ا دوبل ايطاج. دونك يكونوا عنده جوج ديال لي كونتاكت، واحد فيرمي وواحد اوفر. تري بيان. دونك هادو عندهم واحد اون غولاسيون اون ميم طون. دونك لاكسيون كيكونوا اون ميم طون. فاش وصلنا للفان دو كورس الاف سي 1 تاعنا كنقولوا ديسيكسيتاسيون ديال من ديال كا ام 11. كا ام 11 غادي يمشي له للمانتيان ديالو وغادي يدير ليا لاري ديال لي دو موتور كا ام 11 والكا ام 2. كذلك بالنسبه للبلوك نتاعنا ديالاش ديال ليطوال و تريونغل. تري بيان.
ابري غادي نشوفوا الديماراج ديالاش لو موتور ام 3. دونك غادي نحتاج باش غادي نعطي لابيل ندوز لاليمونطاسيون لواحد لو كونتاكتور اللي هو الكا ام 3. هذا سميتو الكا ام 3 اللي غادي يعطيني الديماراج ديال الموتور ام 3. تري بيان. دونك كما كنشوف ضروري خاصني نزيد معاه لا مانتيان نتاعو اللي هو 13 14 ديال كا ام 3. دونك فاش كنوصل لفين د كورس الاف سي 1 دونك يدير يعطيني لاري ديال الكا ام 11 وغادي يعطيني الديماراج ديال الكا ام 3. دونك غادي يبقى خدام ليا لو موتور ام 3 جيسكا الفين د كورس الاف سي 2. دونك غادي يديروا فوق منه واحد الكونتاكت فيرمي ديال هاد الفين د كورس هذا تا هو اللي دوبل ايطاج واللي هو الاف سي 2. الاف سي 2 تري بيان. دونك هاد الاف سي 2 غادي يدير ليا ديزيكسيتاسيون ديال كا ام 3 و او ميم طون هو اللي غادي يعطيني الديماراج ديال لو موتور ام 1 في لو سونس نيميرو 2. دونك حتى هذا اف سي 2. دونك غادي نحتاج واحد لا مانتيان بالنسبه لو موتور بالنسبه لو كونتاكتور اللي هو كا ام 12. دونك غادي يكون عندي واحد لو كونتاكتور اللي كا ام 12. دونك حتى هو عنده المانتيان تاعو غادي نسميوه بالمانتيان تاعو التسميه تاعو 13 14. تري بيان. وغادي نسميوه هو اللي هو الكا ام 12. دونك حتى هذا غادي نسميه كا ام 12 اللي هو 1 2 كا ام 1 2 اللي كيعطيني لو سونس نيميرو 2. دونك هو هذا لو سونس نيميرو 2. دونك فاش كيتقاس ليا الفان كورس اف سي 2 دونك كيتحل هذا. دونك لوفيرتير ديال لو كونتاكت فيرمي وغادي يدير لي ديزيكسيتاسيون ديال كا ام 3. دونك لاغي ديال لو موتور ام 3 و ان ميم طون غادي يعطيني الديماراج ديال كا ام 12. هاد الكا ام 12 كيعطيني لو سونس نيميرو 2. لو سونس نيميرو 2 ديال لو موتور ام 1. دونك هاد لو موتور ام 1 دونك غادي يبقى ضروري عندي دو سونس. دونك خاصني ندير الفيروياج. دونك خاصني ندير فيروياج الكتريك اونتر هاد لي دو كونتاكتور. دونك غادي ناخذ الفيرمي ديال الكا ام 12 فوق الكونتاكتور الكا ام 1 وعندي الكا ام 11 فوق الكونتاكتور ديالاش الكا ام 12. تري بيان. دونك هاد لو سونس نيميرو 2 دونك تيكسيتات ليا الكا ام 12. هاد الكا ام 12 ضروري خاصها نعطيها حتى هي الديماراج نتاعها ايطوال تريونغل. دونك غادي نشد كونتاكت ديال الكا ام 12 وغادي نحطوه فوق البلوك ديال اون باراليل ديال هاد البلوك ديال ايطوال تريونغل وغادي نسميه كا ام 12. دونك حتى هو فاش غادي نحتاجوه انا احتاجيت البلوك ديال ايطوال تريونغل. دونك شنو عيطت له باش عيطت له دو فوا في لو سونس نيميرو 1 وفي لو سونس نيميرو 2. لو سونس نيميرو 1 هو الكا ام 11 ولو سونس نيميرو 2 هو الكا ام 12. تري بيان. دونك بقى ليا حاجه وحده هي ديال لاري وفيها اون طومبوريزاسيون. دونك في هاد الحاجه هادي غادي نحتاج واحد الكونتاكتور واحد اخر اللي غادي نعطيني ان بوطون بوسوار اللي غادي نسميه انا اري. دونك هذا غادي نسميوه اري. دونك غادي تاكسيتا وغادي نديرو له حتى هو لا مانتيان نتاعو وغادي يعطيني لو كونتاكتور اللي غادي نسميه انا نسميوه وصلنا كا 1 كا 2 كا 3 اي الكا 4. تري بيان. دونك هاد الكا 4 عنده حتى هو لا مانتيان نتاعو. دونك 13 14 اللي هو الكا 4. دونك عندنا واحد لا طومبوريزاسيون. دونك غادي لونسي ليا طومبوريزاسيون. فاش بركس على لاري اون طومبوريزاسيون ابري هذيك لا طومبوريزاسيون غادي نديرو باش يقطع ليها على لو موتور ام 1 دو لو سونس نيميرو 2 دو لو سونس نيميرو 2. تري بيان. دونك هاد الكونتاكت هادي ممكن نحطو فوق لا بوبين ديال كا ام 12 ممكن نحطو مع اون سيري افيك الا اي اللي هي لاغي ديرجونس اللي غادي تقطع ليها على كما كنشوفوا على توت سيركوي. دونك ما بقى ليا حتى شي حاجه ما نخدم.
دونك ممكن نديرو انا فهاد لو بوين هادي، ممكن نديرو فهاد لو بوين ديالاش ديال الكا ام 12. دونك انا كنفضل باش يقطع ليا على كما كنشوفوا توت سيركوي. دونك غادي نرسم الكونتاكت فيرمي نتاعي اللي هو طومبوريزي. هذا غادي نسميوه الكا ا 4. تري بيان. دونك نعاود جو ريبيت بالنسبه للشيما نتاعي دو كوموند. عندي لي لين ديال ليمونطاسيون، عندي لا بروتيكسيون اف 1 اف 2 اف 3، عندي واحد بوطون دورجونس، عندي واحد الكونتاكت فيرمي ديال من ديال لا طومبوريزاسيون ديال كا ا 4. دونك لورسكو ابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش، ليكسيتاسيون ديال كا ام 11 وكدير ليا المانتيان ويلونسي ليا ان طومبوريزاسيون ويلونسي معاه لو بلوك ديالاش ديال ليطوال تريونغل. دونك الكا ام 11 هو لو موتور ام 1 dans le sens numéro 1. Après la temporisation, غادي لونسي ليا الكا ام 2. الكا ام 2 عنده en même temps l'arrêt ديالاش ديال ام 1 و ام 2 عندهم ميم طون ديالاش ديال l'arrêt. دونك هذاك الشيء اش درنا مانتيان وحده ديالهم. دونك غادي يبقاو خدام ليا جوسكا الفان كورس اف سي 1. دونك الاف سي 1 عنده دوبل ايطاج. ليطاج الاول الاف سي 1 عندنا كونتاكت فيرمي فوق لا بوبين كا ام 11 وكونتاكت اوفر فوق الكونتاكتور ديالاش كا ام 3. دونك غادي تعطيني لاري ديالاش ديال كا ام 11 و كا ام 2 اللي هو ام 1 و ام 2 و اون ميم طون غادي يعطيني الديماراج ديال كا ام 3. الكا ام 3 غادي يبقى خدام ليا جوسكا الفان دو كورس الاف سي 2. دونك الاف سي 2 دونك انا راه عندي بان عنده كونتاكت، عنده علاقه مع من مع هاد اف سي 2 عنده دوبل ايطاج في كونتاكت فيرمي دونك فوق لا بوبين كا ام 3 وكونتاكت اوفر فوق لا بوبين كا ام 12. دونك غادي تعطيني لاري ديالاش ديال كا ام 3 اللي هي الموتور ام 3 وتعطيني الديماراج ديالاش ديال لو موتور ام 1 دون لو سونس نيميرو 2 باغ لو كونتاكتور كا ام 11 كا ام 12. والكا ام 12 هو اللي غادي يعطيني الديماراج ديال ليطوال تريونغل وغادي يبقى خدام ليا جيسكا لابوي سيغ لو بوطون بوسوار اري. دونك لو بوطون بوسوار اري فاش كنبرك عليه كيعطيني اون طومبوريزاسيون. هايك لا طومبوريزاسيون فاش كتكمل ليا كيعطيني لاري توتال ديال السيركوي تاعي وفي نفس الوقت ديالاش ديال الكا ام 12 ديالاش ديال الكا ام 12. دونك هادي كتسمى شيما دو كوموند نتاعنا. دونك ليا دوطخ سوليسيون. دونك انا ماشي كنفرض على الواحد باش ياخذ هاد لا سوليسيون هادي. دونك il y a plusieurs solutions كل واحد كيفاش كيقرا الشيما نتاعو. تري بيان. على بركه الله ندوزو نشوفو شيما دو سينياليزاسيون نتاعنا. دونك ندوزو نشوفو سينياليزاسيون بالنسبه غير الام 1. دونك الا بغينا نديطايو دونك بالنسبه لو سونس نيميرو 1 نعطيو اون لومب، بالنسبه لو سونس نيميرو 2 نعطيه اون لومب. وممكن نزيد نديطايي بالنسبه الا كان عندي ايطوال ممكن دونك نزيد نشعل البولا ديال ليطوال، ممكن نزيد نديطايي نشعل حتى شيما دو ديماراج ديالاش ديال تريونغل. دونك غادي نخصص شيما دو سينياليزاسيون لا كون بارتي غير ديالاش ديال الموتور ام 1. دونك غادي ندوز غادي ندير واحد لو كونتاكت بالنسبه لو سونس نيميرو 1 وعندي كونتاكت بالنسبه لو سونس نيميرو 2. دونك هادو لي دو سونس. تري بيان. دونك كما كنشوف غادي نعطيه اون لومب. ممكن قلنا نزيدو نديطايو. دونك هذا غادي نسميها لاش 11 وهادي لاش 12. دونك غير هادي لو سونس نيميرو 1 وهذا لو سونس نيميرو 2. دونك ممكن نزيد نديطايي بالنسبه ليطوال. دونك غادي تشعل ليا اون لومب ديالاش ديال ليطوال وغتشعل ليا اون لومب ديالاش ديال تريونغل. تري بيان. دونك هذا غادي نسمي هادي الهاش ديال من ديال ليطوال وهادي هاش ديالاش ديال تريونغل. دونك هذا عندنا هو الكا ا اللي سميناه في شيما دو كوموند تاعنا كا ا 1 وهذا غادي نسميوه الكا ا 2. دونك هاش 11 غادي تعطينا لو سونس نيميرو 1 والهاش 12 غادي تعطينا لو سونس نيميرو 2. الهاش ايغريك غادي تعطينا ليطوال ديماراج ايطوال والهاش ديلتا غادي تعطينا ديماراج تريونغل. ديماراج تريونغل.
دونك ممكن نزيدو لي زوتر لامب. دونك اون لامب غادي تكون عندي بور لو موتور M2 و اون لامب بور لو موتور M3. دونك هذا غادي نسميها KM2، هذه غادي نسميها KM3. مازال خصنا كما كنشوفوا بالنسبه للديفو خاصنا نعطيو 3 كونتاكت اوفير اللي غادي يكونوا اون باراليل. دونك 3 كونتاكت اوفير بالنسبه اون باراليل، وهاد لي كونتاكت هادو ديال لي غولي تيرميك. دونك هو اللي غادي يديروا ليا غادي يعطيوني اون كا دو ديفو غادي يعطيوني اون لامب ديال الديفو. تري بيان. دونك هذا غادي نسميوه الاف 1، هذا الاف 2، وهذا الاف 3. وقلنا لا سورس نتاعهم ضروري خاص نقطع ديريكسيونمون من لا سورس، دونك ماشي من لاغي ديرجونس. تري بيان. دونك هذه من لا سورس. دونك هذه الاف 3 غادي نسميها لا H 4، هذه بور لو ديفو. تري بيان. دونك هذه شيما دو سينياليزاسيون نتاعنا. دونك هي هذه الشيما نتاعنا دو كوموند. دونك هي هذه الشيما دو سينياليزاسيون نتاعنا. دونك على بركه الله غادي ندوزو نشوفو لا سيميلاسيون تاعنا سيغ لوجيسيال شيما بليك. دونك لوغسك نابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش، عندنا الكا ام 11 اليكسيتي غادي يدير لنا لا ماتيير وغادي لونسينا اون تمبوريزاسيون وغادي لونسي ليا لو بلوك ديال ليطوال تريونغل. تري بيان. دونك نشوفو. دونك عندي ليكسيتاسيون، عندي لا ماتيير، وعندي بدا ليا بليطوال، ابري داز ليا تريونغل، و ابري اون تمبوريزاسيون غادي لونسي ليا معاه الكا ام 2. دونك ها هما لي دو موتور خدامين ليا. دونك لو موتور ام 1 داز ليا من ليطوال فير تريونغل، والكا ام 2 حتى هو دي ماري. تري بيان. دونك ابري غادي نشوفو بان فاش يتقاس ليا الفان كوس الاف سي 1 شنو غادي يعطيني لاري ديال كا ام 1 والكا ام 2، و او ميم طون غادي يعطيني ديال كا ام 3. تري بيان. دونك كيما كنشوفو عطاني الديماراج ديال كا ام 3 وعطاني لاري ديال لو موتور ام 1 ولو موتور ام 2. دونك عطاني الديماراج ديال ام 3. الام 3 غادي يبقى خدام ليا جوسكا الفان كورس لاياش الاف سي 2 اللي سميناه في الشيما نتاعنا دو كوموند. تري بيان. دونك الشيما دو كوموند غادي يدير ليا لاري ديال كا ام 3 وغادي يعطيني كما كنشوفو لو سونس نيميرو 2 بالنسبه لو موتور ام 1 ابارتيغ ديال لو كونتاكتور ديال كا ام 2. الكا ام 2 حتى هو بدورو داز ليا من ليطوال وعطاني فير تريونغل. دونك داز ليا بهذا لو كونتاكت هذا اللي عندي. دونك غادي يبقى خدام ليا لو كونتاكتور نتاعي ديال كا ام 2 اللي هو لو سونس نيميرو 2 جيسكا لابوي سيغ لو بوطون بوسوار اري، وغادي نزيد عليه واحد لا تمبوريزاسيون. دونك انا ابوي سيغ لو بوطون بوسوار اري، شنو دار ليا لونسا ليا اون تمبوريزاسيون. دونك ابخي لا تمبوريزاسيون دونك كما كنشوف بان لي كونتاكتور نتاعي ما بقاوش كما كنقولوا سو طونسيون. دونك لاري توتال ديال السيركوي نتاعنا ابخي لابوي سيغ لو بوطون بوسوار اري بواحد لا تمبوريزاسيون. دونك هذه لا سيميلاسيون تاعنا سيغ لوجيسيال شيما بليك. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.